السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ والله وحشني. النهاردة بقى يوم جديد وفيديو جديد. ما بتنزلوش ليه يا جماعة وتعملوا لي كده سبسكرايب كده وتعلقوا لي؟ القناة بتاعتي لسه جديدة، لازم تشغلوها معايا كده وتفعلوها لي كده ودوسوا كده على زر الاشتراك كده اللي هو جنب صورتي دي. المهم يعني انتوا عاملين ايه؟ صلوا على النبي كده في قلبكم. دلوقتي بقى انا قلت ايه، اعمل روتين سريع كده معاكم في المطبخ علشان ايه الدنيا كانت عندي تضرب تقلب، فقلت الم الدنيا كده وايه والمها معاكم ونتكلم مع بعض شويه. لميت المطبخ بقى وكان عندي طبعا شويه حاجات كده بواقي التلاجة، وقلت اطلعهم واغسل الخضار دون والم الدنيا كده، عشان بصراحه عندي التلاجة جايباها ما بقالهاش سنه والكارت بتاعها يعني طار. فاتصلت طبعا على الضمان بتاعها، قالوا لي ان شاء الله في خلال يومين هنجيلك. فطلعت طبعا كل الحاجه بقى اللي فيها، قلت عشان ما تبصوا وكده قلت اغسلها واركنها في جنب كده على بال ما يجي يصلحوها عليها ويظبطوها. مسكت بقى المطبخ بقى سريع سريع كده، لميت الدنيا وزي ما انتوا شايفين بقى عماله اجيب الناحيه دي واجيب الناحيه دي. طبعا كان الكلام ده كانت الساعه كام؟ كانت الساعه 2 بالليل. وانا بقى قلت للولاد قالوا احنا جعانين، قلت طب هنعمل اكل ايه؟ مش عارفين يا ماما. طب نعمل اكل سريع كده بسرعه بسرعه. قلنا ماشي. خلصت طبعا شويه المواعين ولسه بقى هنعمل اكل، احنا مكملين مع بعض. اوعوا اوعوا تنسوا تدوسوا اشتراك. خلصت بقى طبعا المواعين زي ما انتوا شايفين كده، دي اللي بغسلها دي بتاعه المطبقيه بتاعه الطباق، تغسلها ايه واركنها على بال ما ايه ابقى احطها. غسلت الطباق كلها والمواعين. بصراحه انا بحب اصور بالليل، بيبقوا نايمين الاولاد وبحس ان انا في هدوء، هدوء تام. ما بحبش انا الوش، ومش بعرف اركز في اي حاجه لما بيكونوا هم صاحيين بصراحه. صلوا على النبي كده يا جماعه، وانزلوا اعملوا اشتراك كده واكتبوا لي تعليق حلو كده يفرحني. عايزه انبسط كده بيكم. انا على فكره بقالي كام يوم بنزل فيديوهات ومحدش عايز يشترك معايا خالص. فرحوني كده. خلصت طبعا المواعين بقى زي ما انتم شايفين كده بقى، وبصراحه كنت نفسي انام، بس قلت اعمل لهم بقى اكل عشان هم بصراحه جعانين. وقالوا يا ماما احنا جعانين. قلت لهم خلاص مش هنعمل اكل، نعمل اي اكل، نطلع اي حاجه من التلاجة كده ونعملها. طب نعمل ايه؟ نعمل بيتزا؟ لا. طب نعمل مكرونه؟ قالوا لا. طب نعمل جلاش؟ قالوا ماشي اعملي لنا جلاش. كده كنت لسه بشطب بقى في الحاجه، شلت الازاز دي قلت المها كلها كده في جنب. ولميت بصراحه انا بحب ارتب كل حاجه حواليا وانا في المطبخ، بحب كده اقف في المطبخ والدنيا رايقه حواليا. دي بقى طبعا الشقه اللي فوق اللي انا كلمتكم عنها بقى في الفيديو اللي فات. لسه بقى ما نزلتش، لسه بقى هنزل ابقى اصور لكم في الشقه اللي تحت، اللي هي الشقه اللي هي في بيت العيله يعني انا متجوزه فيها. مسحت طبعا، شلت الفرشه المطبخ ومسحته ونضفته وخلاص. انا كنت كده كده اصلا مسحاه يعني من تحت كل حاجه، بس من يومين كده. فقلت اخد روتين كده خفيف كده، وبعد كده ابقى اعمله معاكم في يوم كده اقلبه كله. فرشت الفرش زي ما انتم شايفين بقى وخلصت كده يلا بقى نخش على التقيل، نعمل الجلاش. قعدت بقى بقول لهم اعمل لكم جلاش، فرحانين بقى ومبسوطين. ايوه اعملوا لنا جلاش، عايزين ناكل، احنا جعانين. قلت لهم ماشي. ايه رايكم بقى المطبخ؟ بصوا عملته ازاي. جبت بقى اللحمه والبصل، قلت انضف كده الدنيا. قلت بقى اعملها اي حاجه كده. انا حبيت زيت كده على البصلايه، قشرتها. انا بحب على فكره البصل قوي في اللحمه المعصجه. انا ما بحبش على فكره اعمله في الكبه لان بيبقى ناعم، بحس ان هو بيديها لون كده مش اللي هو الحلو يعني. ده طبيعي يعني، انا ليه انا مش لحد يعني، انا بحب كده يعني. حطيت طبعا اللحمه على البصل زي ما انتم شايفين. بس بقى حصلت كارثه هنا، هتشوفوها دلوقتي، كارثه جامده. كملوا معايا وانت هتشوفوا. قلبت البصله بقى على اللحمه. جبت طبعا الكمون حطيت شويه، وجبت فلفل اسمر برضو حطيت شويه. ما بحبش التوابل كتير على فكره على اللحمه، عشان اصلا اللحمه يعني بتحطي عليها توابل كتير بتحس ان هي طعمها بيغير يعني.
اجيب بقى شويه فلفل اسمر، وجبت ورقتين لورا بس حطيتهم، بحب على فكره ورق اللورا ده قوي في اللحمه. وهجيب برضو واد قرفه دلوقتي احطه. بس طبعا الحاجات دي كلها بقى يعني ايه بنشيلها بعد ايه ما بتستوي. بصوا بقى شوفوا الكارثه بقى، جيت اقلب حسيتني بتاع مليانه، جبت طبعا الحله وقلت ايه غيرت دي في دي عشان طبعا عماله حاسه انها هتدلدق مني على البوتاجاز ومش نافعه خالص. قلت اوسع على نفسي الدنيا. جبت قرن فلفل طبعا بقى ايه بارد، وقرن سبايسي بقى، قلت عشان اللي بيحب السبايسي ياكل السبايسي، واللي بيحب بارد يبقى ايه الاتنين مش هيخسروا يعني. طبعا بقى جبت حبايه قوطه برضو، قلت اعملها كده، بحبها برضو احطها حتت حتت كده، بتدي برضو طعم حلو قوي للجلاش. حطيت ملح، كنت نسيت طبعا احط الملح بس ايه قلت احط، افتكرته بقى حطيته. حطوا لي لايك يا جماعه، والله انا بتعب على فكره، ونفسي كده اشوفكم كده تنوروني في القناه بتاعتي. طبعا جبت بقى هنا حته سمنه بلدي في الطبق على شويه زيت كده، ورحت حطهم، وبديت ان انا اعمل ايه رقه رقه كده. واحده واحده. انا اصلا كده كده كنت عايزه اخلي التانية دي لورا بس مرضتش بقى، قلت بقى هي كده اكله سريعه بسرعه بسرعه كده عشان نخلص. هما بقى يعملوا يقولوا طب هيستوي امتى طب هيستوي امتى، قلت لهم يا جماعه مش هياخد معايا ربع ساعه بس اصبروا، مجننيني. انا كنت بحط على فكره رقتين رقتين مش رقه واحده، لان الجلاش لما بتيجي تحطي رقه واحده لازم تعوزي السمنه والكلام ده، لا انا بحط رقتين واعوز كل رقتين، يعني كل رقتين ادهن دهنه كده، كل رقتين ادهن دهنه. رحت جايه بقى ايدي كانت اخر حاجه حطيتها، رحت جايبه اللحمه طبعا حطيتها بقى، شلت الاول عود القرفه والحاجات اللي انا كنت حطاها اللورا والكلام دون، ورحت جايبه طبعا قعدت اقلب فيها، ورحت حطاها في طبعا احط لكم موتزاريلا، قالوا يا ماما احنا بنحب عليها جبنه، قلنا لهم خلاص ماشي. جبت الجبنه ورحت جايه حطاها لهم، خلصت طبعا كده بقى، وجبت الجبنه رشيتها ورايكم بقى بس كده، عايزاكم بقى تحطي لي كده كومنت حلو كده يفرحني، يعني احس ان انا فعلا بتعب بلاقي حاجه كويسه تفرحني كده في اخر الفيديو. تعليق حلو، اعملوا سبسكرايب، اشتركوا في القناه، انا لسه جديده يعني عايزاكم تدعموني كده هتبقى حاجه كويسه، يعني لما احس ان انتوا داعميني كده وتدوني حاجه طاقه ايجابيه كده، يعني طاقه ايجابيه بتبقى حلوه لما بتيجي من الناس، لما تكوني انت بتتعبي عشانهم وبيديكوا الطاقه الايجابيه بتبقى حاجه كويسه، بيشجعوكي اكتر انك انت تعملي كل حاجه كويسه. طبعا قطعت بقى هنا الجلاش وخلصته وعملت له طبعا بقى، جبت بيضتين ورحت جايه حاطه عليه سريع سريع بسرعه كده شويه لبن. عندي انا بقى هنا بصراحه المطبخ اللي فوق ده مملكه، يعني واسع وبحب اقف فيه. الشقه اللي تحت طبعا مطبخها ايه ضيق، فما باخدش راحتي يعني قوي قد كده. حطيت بقى البيض هنا، واجيب بقى شويه بقى فلفل اسود وشويه ملح وشويه كمون واحطهم. ايه يا جماعه معلش سرحت معاكم. خلصت طبعا كده البيض، وبقى هسقيه طبعا الصينيه واحطها طبعا في الفرن، بس هيحصل برضو حاجه كده غريبه في الفرن، خلي بالكم دلوقتي انا هوريها لكم. الفرن عندي بقى ولعته طبعا من قبلها ب5 دقايق، حطيته اهو. طبعا انا هحطها في الفرن بقى، الفرن هيحس ان هو احمر شويه، الغطا ده انا حطاه على حته يعني حمرا شويه عشان ما تحمرش اكتر وتسمر، فانا اضطريت ان انا ايه احطها كده. بصوا هتلاقيها غامقه سنه، بصوا حطيته كده وقطعته بقى، قلت لهم يلا عشان تتعشوا، يلا كل واحد جاب طبقه، واقفين بقى ليه انتوا فاهمين، عايزين بقى ياخدوا عشان ياكلوا، جاعوا خلاص مش قادرين. بس بصراحه الريحه كانت تحفه، ريحه الجلاش كانت قلبه الدنيا قلباها. مع السلامه.